ال papillon régulateur تبارك الله ما شاء الله، واحد الانثى ديال ال papillon régulateur، اللهم بارك. شوفوا السلالة اللي كنوصيكم باش تربيوها هي هذه، ماشي غير نقول اجي وغنربي ارانب وغادي ندير واحد الاوزان اللي زوينه. غا السلالة اللي كتعطي اوزان وكتعطي احجام تبارك الله، اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن تبارك الله. نشوة تبلغ من العمر 5 شهور، راه ضارة تبارك الله، دعوا معنا في التيسير. ما شاء الله تبارك الرحمن. كما كتشوفوا السلالة المميزة في مزرعة أخوكم الشامل لتربية الأرانب. الذكر ديالنا ديال المزرعة هو راه مرتاح، والذكر الآخر فيرلاندا، والذكر بابيو فرنسي. راه ال couplage ديالو كيجي زوين مع ال papillon régulateur، كيعطي واحد الاشكال اللي هما ملاح، واحد الاحجام ملاح، اللهم بارك.